خبر يتعلق بانطلاق كأس إفريقيا لأقل من 17 سنة غادي تكون اليوم بإذن الله في مدينة الرباط، المواجهة الافتتاحية ما بين المغرب وكذلك تونس. راجت بعض الأخبار كيقول لك بأن الجزائر انسحبت. علاش غتنسحب؟ فين كاين المشكل؟ حبسنا عليكم شي طيران؟ لقيتو شي مشكل ماشي هو هذاك؟ ما كاين حتى شي اشكال. بعض الصفحات الجزائرية كانت تقول بهذا الكلام، ولكن اخواننا الكرام، لا صحة للخبر نهائيا. المنتخب الجزائري وصل إلى المملكة المغربية وسيشارك في البطولة وما كاين حتى شي إشكال. المغرب ليس هو الجزائر. كنرحبوا بالضيف، واخا يكون ضيف عدو كنقول له مرحبا بك، جي لعب، جيت الكره جي لعب الكره. غير كنتمنى من الجماهير المغربية داكشي ديال الحلوة واتاي وكسكسو واجي ومرحبا بك واجبات عندي وما تشدش لوطيل وداك التخربيق، تعلموا من الدروس السابقه.